ما تعال يا عز الدين مرموح تعال بدعوم تعال تعال يا عز الدين شارك تعال تسقوا البلاد تعال تبي سطوات ولا؟ حبيبي انس يا اخوي اسلام كل عام وانت بخير كل سنه وانت طيب اجمعين شن حالك شن اخبارك ماشي ان شاء الله قول احنا اللي نسناكم لا احنا 7 سنين فانتم الاولى معك. من هو اللي اول مره يجي بعد 7 سنين؟ انا اول مره نجيب 19 سنه في حياتي حتى. ما شاء الله طول عمرك. خلي شوف شباب اول مره تجيب بعد الحرب. عندك محمد اول مره معناها ما اول مره عندك محمد جاي معنا اسمعوا. لا احنا جاي انا بكون حسام اللي جايين بس خليهم يتحركوا ويمشوا ما يجوش توا لان توا غالب في شويه تبكي مخاطر عليهم. لكن حسب ما يحكوا لنا حتى الشيابين قالوا حتى لما جابوا لها خبراء انهم بيحددوا العمق نتاعها وقديش عمقها وكذا ما قدروش عليه ما نزلوا صار لهم الزقط. وشو نقول لك المنطقه هذه كلها نتاع نخلوا نتاعها زي توا فكلها تتغذى منها كلها. هو كان لها مشاريع وكانوا لها اساسا بيديروا لها منتزه صاير ما كانش لها هذيك الاهتمام. هي تكون واحده من معالم ليبيا مش حتى تورع لكن ظابطين الوضع في ليبيا. احنا مش مركز على الامور السياحيه مش مركزين على الامور هي ومش مداري الاهتمام. مبلوله سبحان الله. اسمع انصرها ملاحظه كويسه بنحلل انا والله في قصد هي مبلوله طلع مش مبلوله. لا مبلوله معلومه مش اي واحد ظبطها. لا بسم الله. اول شيء كل عام واحنا طيبين ونعاد علينا بالصحه ان شاء الله والسلامه. اليوم قاعدين في تورغه بعد 6 سنوات تهجير وحني وشباب خوتنا من مصراته والحمد لله وصلنا لمرحله زي هذه. نتمنى من الله سبحانه وتعالى ان الخطوه اللي درناها هذه ترسل رساله مش غير للتورغيين بس او المصراتيين بس، الليبيين كلهم، لان ليبيا اليوم في حاجه مصالحه. واليوم احنا الغرض الرئيسي اللي جايين على خاطر ان نوصلوا رساله راهو ان احنا بتوفيق من الله سبحانه وتعالى الحل الخلاف اللي بيننا حتى ولو كان مش كلي جزئي واول الغيط قطره. وندعو من الله سبحانه وتعالى انه يصلح القلوب ويهدي النفوس، لان في النهايه لا تقدر تحول مصراتة عن تورغه ولا تقدر تحول مصراتة عن تورغه عن مصراتة. والناس اللي انظلمت واللي تهجرت واللي عانت من نحنيه او من مصراتة هذه كلها لازم يتخذ لها حقها وتنصف بالقانون. احنا كلنا مع القانون ما نبوش حد ينظلم. وفي النهايه المصلحه العليا مصلحه ليبيا قبل تكون مصلحه تورغه او مصلحه مصراتة. شاشين الحلقه انت عارف ايه كندر انت في نار بدات تغلي لا يا رجل صور كم سيف قال لي تحذير. طبعا حاب نرسل رساله بان هذه الحادث ما فيش اي علاقه باي تجاذبات سياسيه او اللي صاير في ليبيا. احنا مجرد مجموعه شباب من مختلف التوجهات والافكار من مصراتة مجموعه متورغه اللي بنحيدوا على بعضنا. فكان اللقاء والموعد هو مدينه تورغه وحاولنا نتحدوا ونرسل رساله واضحه كما قال زميلي بان في امل وفي حوار حقيقي يجب ان يكون في ليبيا. نامل ان تكون ملف مصالحه تورغه هو النواه الحقيقيه للحوار والمصالحه. نتمنى ان نعيش في سلم اجتماعي حقيقي والا يتم استغلال ملف تورغه كشماعه يستعملها السياسيين لأغراضهم الشخصيه. نؤكد ان اي واحد جاني او عليه جرم لابد ان يحاسب ولابد ان يؤخذ بالقانون ويود ان البريء واللي عليه شيء ان يكون في بيته وفي داره. سياسيين والحكومه ان تعي ذلك وان تحاول ان تحس بمعاناه اللاجئين والنازحين الموجودين في تورغه، وايضا ان تحس بمعاناه الاهالي الذين هم في مصراتة من الضرر وجبر الضرر واعاده حقوقهم. وايضا يجب علينا كليبيين ان نتناسى الاحقاد ان نتحد. الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله. سمع الله لمن حمده. الله اكبر. تحمل مسؤولياتكم لان هي مسؤوليه بالفعل تواجهوا الطرف اللي هو مضاد للمصالحه. وانستونا في تورغه. الله ياسر. سيدي
اهلا وسهلا بكم. ونسنا الموضوع مازال بخدمه حاجه الوسط القاعده الناس ضروري يكون في توعيه ضروري. لا نعمل يعلمونها مثلا كمصرات كلها ولا كتورغه كلها هنا هي المشكله، لكن تعال نقول فلان انت درت حتى الزياره هذه قلنا احنا بعيده انها تكون بعيده عن اي صراع ولا توجه ولا شيء ولا وراسلين رسائل لكافه الساسه في ليبيا ان هناك شباب نستطيع ان نقوم بالتغيير، نستطيع ان نبني مصالحه وطنيه حقيقيه بدون اي ترهات سياسيه او نزاعات وهميه. التنفيذيه والتشريعيه هي اللي تتولى القضيه، لا احنا الناس الرئيسيين في القضيه، احنا اهل القضيه اصلا، لان احنا اللي راجل فينا المستقبل واحنا اللي نبني البلاد مش هم. فلذلك لازم ان احنا يكون في مشروع منا احنا كشباب كمؤسسات مجتمع مدني، مشروع يتحمل مسؤوليه القضيه بشكل رئيسي. اليوم نحن كشباب من مدينه مصراتة وتورغه اطلقنا مبادره وحراك من اجل الضغط على جميع الاطراف القابله للاتفاق والرافضه للاتفاق من اجل انهاء الازمه بين المدينتين واحقاق العداله ورد المظالم الى اهلها. ومن هنا من مدينه تورغه رابع ايام العيد حضر شباب والتقينا بهم وتبادلنا المعايدات واطلقنا هذه المبادره من اجل دعم الشباب. واخي عماد له كلمه في هذا الخصوص. مبادرة وطنية بين مجموعة من شباب مصراتة ومجموعة من شباب تورغة لدعم مصالحة وطنية حقيقية في تورغة. هذا الهدف منها. اليوم هنا من وسط تورغة اجتمعنا والتقينا لمعايدة جماعية. هذه هي الفكرة والقادم سيكون أفضل بإذن الله. احنا مجموعة شباب من تورغة جينا اليوم من مدينة طرابلس ودرنا معايدة في رابع يوم العيد، واحنا ندعموا ونحثوا عليه ان جبر الضرر ورجاع كل الحق لأهله، وكل من هو ارتكب جرم من الطرفين يتقدم للعدالة، واسترجاع الحقوق لأهلها. وإن شاء الله تكون المبادرة طيبة وتكون رسالة نبلغ أن اليوم رابع يوم العيد درنا معايدة في مدينة تورغة، مبادرة مصالحة بين المدينتين، أن نوصلوا رسالة لأن ما فيش أي حقد بين المدينتين وهم متلاقين بين عليكم باينين ها؟